أيها المؤمنون، نستقبل في هذه الأيام موسم عمل صالح، ألا وهو عشر ذي الحجة. وعشر ذي الحجة هي الأيام التي قال عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجلا خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. فينبغي لنا أن نجتهد غاية الاجتهاد في الأعمال الصالحة في هذه الأيام العشر، أشد مما نجتهد في أيام عشر رمضان، لأن الحديث عام: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. فنجتهد فيها في العمل بكل عمل صالح من الصلاة والذكر وقراءة القرآن والصدقة والصيام والإحسان إلى الخلق وغير ذلك، كما أن النصوص قد دلت أيضا على استحباب الإكثار فيها من التهليل والتكبير والتحميد. أيها المسلمون، إننا نستقبل أيضا في هذه الأيام موسم الحج، وقد فرض الله عليكم الحج مع الاستطاعة وجعله نافلة بعد الفريضة إلى قيام الساعة، فقال سبحانه: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. وقال صلى الله عليه وسلم: الحج مرة فمن زاد فهو تطوع، رواه أحمد. والشريعة قائمة على اليسر ورفع الحرج. قال تعالى: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. وقال تعالى: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.